Acteur. Je préfère comédie. Les deux. في زوج قامات من قامات السينما والمسرح الجزائري، mais سؤال صعب شويه. Je préfère احمد عياد رويشد. درك يعني درك نهضروا على دركا انترنت، surtout Al Pacino، رونالدو، شخشوخة، كاراتيتا بصح بلا هريسة de préférence. الريال، البدرة، طاكسي المخفي. مع كل احتراماتي للزملاء ونحييهم بهذه المناسبة، الكف تاع سمير ولا محمد العجيبي، شكون اللي كان يعني في le jeu؟ احتراماتي يا سمير عبدون.